السلام عليكم طلاب. طبعا هذا ادفانس ميكانيكال فنتيليتر، جهاز تنفس صناعي متقدم ومتطور. هذه السكرين المونيتور الخاصة بجهاز الفنتيليتر. طبعا جهاز الفنتيليتر لازم يكون عندي مصدر اكسجين سورس مثل ما اتفقنا. هذا هو الاكسجين ريجوليتر، منظم الاكسجين دا يقرأ لي الاكسجين الموجود ب الاسطوانة مثل ما شرحنا بالعملي. هذا هو shows the amount of oxygen in the cylinder. هنا دا يقرأ لي 1500 PSI. وايضا لازم يكون بالفنتيليتر مو فقط اكسجين، عكس صالة العمليات نحتاج فقط اكسجين، هنا ايضا راح نحتاج اير. فهذا عندي الكمبريسر، هذا هو كمبريسر ويا الجهاز، طبعا مدمج يجي اما ويا الجهاز او يكون مصدر خارجي. فدي يقرأ لي 390 400 كيلو باسكال، 400 كيلو باسكال اللي هو الهواء اللي يدف عليه هذا الجهاز ويسوي لنا كومبينيشن ما بين الاكسجين والاير. طبعا هذا الجهاز ايضا هنا عندنا هذه artificial lung، رئة صناعية راح نستعملها حتى نسوي التيست ونسوي نسوي ايضا فحص وتشيك المولات. طبعا بالبداية لازم نسوي سيستم تشيك، سيستم او سيستم تشيك مثل ما تشوفون سيستم تشيك اللي هو فحص النظام او فحص الجهاز. هذا هو السيستم تشيك. طبعا عندي هنا من اسوي سيستم تشيك، اول خطوه نقول له سيستم تشيك، يقول لك المريض لازم ما يكون موصل بالسيركت من تسوي تشيك. اول شيء لازم توصل السيركتات هذه يكون بالفنتيليتر، موصلات هنا مثل ما تشوفون بالفنتيليتر. ثانيا اوكلودد ذا بيشنت واي، هاي قطعه الواي اللي توصل للمريض لازم شو نسوي؟ نغلقها، اما بهذه الطريقه نغلقها او نغلقها بهذا البورت. عندي هنا بورت للسهوله فنغلقها مباشره بهذا البورت ونقول له ستارت. فراح يبدي الجهاز هنا يسوي لي سيستم تشيك، يشيك لي خاف عندي ليك، خاف عندي مشكله بالاكسجين سنسر، خاف عندي مشكله بالاير. كل هذه الامور راح يشيكها حتى يكون الجهاز معد وجاهز للاستخدام ويا المريض. فهاي هنا بلش يشيك هذه البارامتر اللي راح يشيكها. هذه هنا بريشر اير واي ترانسديوسر، الضغط بالمجرى الهوائي، هذا الضغط الجوي البارامتريك بريشر. هنا الريليف فالف، صمام يقلل لي من الضغط الزائد، اكسليشن فالف صمام الزفير، صمام هنا او تحسس جريان الزفير. وهنا عندنا السنسر الخاص بتدفق الاير والسنسر الخاص بتدفق الاكسجين، وهنا السنسر الخاص بتدفق الاكسجين مثل ما قلنا والريزيستنت. وقياسات السيركت، هذا هو السيركت من ناحيه الليك لو كومبلاينس ريزيستنت. طبعا هذا الليك اللي يقرا 79 هو طبيعي، لازم يكون اقل من 300 لان هذا هو يعتبر ديد سبيس فما يعتبر ليك، وراح نشوفه من ندخل للنظام. فاهم شيء يكون الليك اقل من 300. فهسه هو يقرا لي 79 اذا ماكو مشكله. بدنا نلاحظ كل هذه البارامتر سوالها باس. هسه يسوي لي اكسجين سنسر واكسجين فلو سنسر. من يكملها يعني خلاص عندنا التشيك. هذه كل الديتيلز، كل التفاصيل الخاصه بتشيك الجهاز. طبعا حتى بين ما يكمل التشيك هذا عندنا الجهاز يعني ما به هيوميديفاير، فهذا جهاز اخر من نوع هاملتون، هذا خاص بالاطفال وايضا يستعمل البيدياتريك. طبعا هذا عندي الهيوميديفاير، قلنا وظيفته to prevent dryness in the respiratory tree، حتى يمنع الجفاف اللي يصير بالميوكوزا ممبران بالشجرة التنفسية، بالاير واي، بالبرونكيولز، بالتيرمينال برونكيولز. يبقي هذه المنطقة تكون هيوميديفايد او مويستشر، تكون جاف، تكون رطبة، وبالتالي ايضا يعطيني هنا هيوميديفايد رطوبة، وايضا هواء يكون وارمر، يكون هواء دافي للمريض، يكون دافي. وبالتالي الهواء اللي يوصل للمريض يكون مويستشر رطب وايضا دافي، لان احنا نعرف انه نخلي للمريض تيوب راح نلغي هذا المكان اللي رب العالمين خلق لنا اياه، اللي هو يسوي لي هيوميديفايد ترطيب ويسوي لي وارمر دفء بهذه المنطقه. فهذا هو وظيفه الهيوميديفايد
الهيوميديفاير مثل ما قلنا هذه السيركتات. طبعا هذا الانسبيريشن يدخل هنا يجيب لي الاكسجين والاير للهيوميديفاير، راح ياخذ الترطيب ويطلع من هذا البورت اللي راح يوصل بالانسبيراتوري ليم للمريض، ويرجع اكسبيراتوري ليم الطرف الثاني لي حتى يطلع الاكسبيريشن جاسز. وهذه هي التوصيلات الخاصه به. طبعا هذا خاص بالهيوميديفاير، سلك خاص بالهيوميديفاير حتى يسوي لي الاير والاكسجين وورمر حتى يدفي لي اياه. هذا هنا كمل الجهاز. هنا بنكمل يقول لك بيشنت واي، هاي قطعه اللي نربطها ويا المريض لازم نسوي لها ريموف اوكلوجن، نزيل هذا الغلق اللي صاير عليها، فاحنا راح نزيلها. هنا راح نربطها بالارتفيشال لانج حتى تسوي ستارت فنتيليشن. هذا هو الستارت فنتيليشن اللي راح يصير عندي. شوف هذه هنا لانج، طبعا راح نقول له هنا ستارت فنتيليشن. هذا هنا دخل. طبعا هذه هي المودات اللي عندنا. هذه هي المودات. شنو مود؟ كلمة مود هي نمط التنفس اللي راح نعطيه للمريض. فهنا عندي مجموعة مودات. هذا AC معناها Assisted Control Mandatory Ventilation، يعني هذا المود يعطيني تهوية إجبارية من المريض يقطع نفس، وإذا المريض أخذ نفس ولو بسيط بس بمجرد تحسس النفس، وراح يتحسس عن طريق هذه الانسبيراتوري تريجر، راح يتحسس الجهاز نفس المريض، راح يكمل نفس المريض بصورة كاملة. فهنا هذا المود راح يكون عندي كومبينيشن. عندي إذا المريض قطع نفس يعطيني مانداتوري، يعني دفعات إجبارية اللي احنا مسيتينها بالجهاز، وإذا المريض بمجرد أخذ نفس يوقف الدفعات الإجبارية، لكن يسند المريض إذا كان نفسه بسيط أو ضعيف. يعني مثلا المريض أخذ تايدل فوليوم 100 وإحنا مسيتين هنا 400، فالمتبقي مثلا 300 هاي راح يسند هي الجهاز ويكمل له النفس مالته. هذا رقم واحد. طبعا يكون به فوليوم كنترول فنتيليشن او بريشر كنترول فنتيليشن. اما نستعمل ويا هذا الاسيستد كنترول فوليوم، يعني نثبت الفوليوم مثل ما هنا مستعملين مثبتين الفوليوم، لكن راح يكون عندي الضغط متغير. لهذا السبب هنا يكون بمشاكل اذا استعمله ويا المرضى اللي الكومبلاينس مالتهم تكون لو، لان هنا هو راح الجهاز ما يعرف ايش قد يصعد الضغط عندي. المهم انه يوصل لي التايدل فوليوم اللي الريده او اللي احنا مسيتينه، فبالتالي راح يصعد عندي البرجر بداخل اللانج. ليش؟ لانه المطاوعه مال الرئه راح تكون استفنس صلبه ليست مطاطيه، فاقده الالاستيسيتي اوف ذا لانج، فاقده الخاصيه المطاطيه او مرونه اللانج. فاحنا راح نسلط عليها مثلا ضغط ما تتحمله اللانج، راح يتولد بداخلها ضغط عالي ويسوي لي ممكن فوليو تروما وبارا تروما اللي هي اصابه بسبب زياده الضغط او بسبب زياده الحجم اللي صار لي. هذا السبب احنا نستعمل وياهم البريشر كنترول فنتيليشن اللي هو نثبت الضغط ونتلاعب بالحجم، بالتالي يكون امين اكثر للمرضى. طبعا عندي ايضا من المودات اللي هي الاس اي ام في. هذا الاس اي ام في اللي هو synchronized intermittent mandatory ventilation، تهوية إجبارية متقطعة متزامنة. شنو معناها؟ يعني إذا المريض قطع نفس يعطيه دفعة إجبارية مثل ما بالأسيستد كنترول يعطيه دفعة إجبارية، لكن إذا المريض أخذ نفس راح يترك المريض متزامن ويا النفس مالته، يخلي المريض هو ياخذ النفس بصورة كاملة، حتى إن كان نفس المريض ربع أو نصف نفس قصير نفس طويل ما له علاقة. من ياخذ المريض ويتحسس الانسبيراتوري تريجر خلاص يترك المريض هنا هو يكمل النفس مالته، ما يتدخل بنفس المريض، عكس المود اللي قبله اللي قلنا بس بمجرد تحسس نفس المريض هو راح يكمل الدفعة أو التايدل فوليوم المتبقي. يعني بس مجرد بالمود السابق اللي هو الاسيستد كنترول يتحسس نفس المريض هو مباشرة راح يكمل النفس للآخر. أما بالاس اي ام في من يشوف المريض أخذ نفس راح يترك المريض، راح يتخلى عنه، يخلي المريض يكمل الشهيق مالته والزفير مالته بصورة كاملة ومريحة. لهذا السبب سموه سينكرونايز. طبعا هذا هو السي باب والبريشر سبورت. راح نخلي سي باب يعني بيب بنهاية
الزفير، نبقي ضغط ايجابي بنهايه الزفير حتى يبقي الالفيولاي منفوخه، وايضا نسنده بضغط. هذا الضغط يكون اسناد لنفس المريض. طبعا هذا المود اللي هو البريشر سبورت ما يشتغل اذا ما المريض ياخذ تنفس تلقائي، يعني هنا الجهاز ما يدفع لك دفعات اجباريه، يعني من المريض يكون ابنيه بدا ياخذ نفس ما يفيدني هذا المود، لازم المريض ياخذ تنفس كامل وتلقائي. فقط هذا المود هو يسند لنا التنفس التلقائي، لهذا السبب يعتبر من مودات الويننج. وايضا الاس اي ام في يعتبر ايضا من مودات الويننج، لكن الان بالتحديثات الاخيره اعتبر البريشر سبورت هو اهم مود بعمليه الويننج. فبالتالي هنا عندي الاس اي ام في مثل ما قلنا يعطيني دفعات اجباريه متزامنه ويا نفس المريض، يعني اذا المريض اخذ نفس الجهاز راح يتوقف بعد ما يدفع له الدفعات الاجباريه، وبالتالي المريض هو راح يكمل نفسه بصوره سينكرونايز، بصوره متزامنه. فراح نيجي نشوف هنا، خلينا نيجي مثلا نطبق هذا الفوليوم كنترول فنتيليشن بمود الاسيستد كنترول اللي هو قلنا دفعات اجباريه وايضا تنفس تلقائي. لكن هنا التنفس التلقائي ما راح يسمح للمريض يكمل نفسه، لا هنا راح يكون اسينكرونايز غير متزامن، الجهاز هو يكمل نفس المريض بس بمجرد تحسسه لنفس المريض. طبعا هذا الباراميتر الموجوده بهذا المود اكيد هو تايدل فوليوم، نريد نثبت التايدل فوليوم مثل ما قلنا نثبت التايدل فوليوم على حساب البرجر متغير، لذلك ما نستعمله ويا المرضى الكومبلاينس مالتهم لو. هذا الاف اي او 2 تركيز الاكسجين اللي يريد نوصله، البيب طبعا هنا احنا ما فاتحين بيب، وهذا الريت اللي هو ريسبيراتور ريت، ايش قد نعطي معدل تنفس بالدفعات الاجباريه، وهاي نسبه الشهيق الى الزفير اي اي راشيو، وهذا الانسبيراتوري تريجر يعني ايش قد هنا تحسس الجهاز لنفس المريض. كل ما نقلله يعني معناها هنا المريض راح يتحسس نفس عفوا الجهاز راح يتحسس نفس المريض بصوره اسرع، يعتمد على الجريان او على البريشر. يعني من راح يشوف اختلاف بالجريان مال الاير والاكسجين الواصل للجهاز، اذا صار هذا اختلاف يعني معناها هنا صار اكو تحسس للمريض، وبالتالي راح يعتبر المريض ياخذ سبونتينيوس. هذا بي ماكس هو اعلى ضغط يوصله الجهاز. هذا هنا كسيفتي كامان، يعني يقول لك هنا من يوصل فوق ال 30 حتى ما يصير عندي باروتروما راح يعطيني الارم الجهاز، وهسه راح نشوف. فراح نطبق هنا هذا الباراميتر، هذا راح نطبقه هذا المود، طبق هذا المود. فشوف هذا المريض، شوف هذا الارتفيشال لانج هنا، هذا الارتفيشال لانج شوف اذا تنفخ هنا يصير بيها انفليتد، ولكن اذا تلاحظون يصير بالارتفيشال لانج كولابس قليل. ليش؟ لانه احنا ما فاتحين بيه، والمرضى اللي عندهم مشاكل بالالفيولاي لازم نفتح لهم بيب، اي بقي ضغط ايجابي بنهايه الزفير. فلاحظوا هنا شلون بنهايه الزفير دا تصير الالفيولاي، تلاحظ شوفها شلون تكون مغلقه تماما، فهذا ممكن يسوي لي اتيليكتروما، تكرار مرات فتح وغلق الالفيولاي، لانه احنا هنا نسوي ستريس، شير ستريس، اجهاد على اللانج مال المريض. فبالتالي هنا راح نفتح بيب، راح ركز هنا، شوف هنا من راح تجي مطبوقه تماما، شوفها راح نفتح مثلا بيب، نفتح فد بيب مثلا حتى نقلل من الاتيليكتروما ومن الانجري، راح نفتح مثلا بيب فد 7 او 6 حسب اللي نريده. فهنا لاحظ راح المريض ياخذ شهيق، لاحظ هنا المريض هذا شهيق، شوف وقت اللانج مفتوحه قليله، وقت بنهايه الزفير شنو عندي؟ شوف هذا الانسبيريشن الهاي بريشر اللي نعطيه، وهذا عندي الاكسبيريشن. شوف at the end expiration بنهايه الزفير بقعه الالفيولاي مفتوحه، تلاحظ، فهذا يقلل لي من الاتيليكتروما. زين هسه اذا نجي هذا نشوفه على الويفات الموجوده، هذا طبعا هنا يعطيني الارقام بدون ويف. اذا نجي نشوف الويف، طبعا هاي الويفات راح تشوفونها ايضا بمادتكم كلش مهمه. هذا الويف الاول اللي هو البريشر، بريشر اير واي، الضغط بداخل المجرى الهوائي، البريشر اير واي. هذا اعلى ليميت تشوفونه دا يوصله، هو هذا معناها البيك البريشر اللي اخذناه بالمحاضره الاولى، بيك انسبيراتوري بريشر. هذا هو دا تلاحظونه هنا هذه
بهذه القمه، هي هاي القمه البيك، معناها هذه القمه هي البيك. ايش قد هنا يقرا لي البيك برجر؟ نجي نشوفه اللي هو 19. البيك برجر هو عندي 19، اذا هو ضمن الليمت، انا ما اريد يصعد فوق ال 30، فهنا البيك برجر مثل ما تلاحظون. البيك برجر قلنا هو بيك انسبيراتوري برجر، اللي هو ذا ماكسيمم برجر ريكورد ديورينج بيك انسبيراتوري فيس، هو اعلى ضغط يمكن تسجيله خلال قمه الشهيق او نهايه الشهيق، مثل ما نشوفه هنا 19. هذا شو وقت يصير به زياده؟ من يصير مثلا عند المريض اوبستراكشن، يصير اوبستراكشن مثلا بالتيوب، التيوب مثلا صاير بيه كينكينج ملتوي، او المريض مسوي بايت على التيوب، عاض على التيوب، او صاير عندي مثلا برونكو كونستراكشن، تضيق بالقصبات الهوائيه، او صاير عندي انفلاميشن سيفير انفلاميشن مسوي لي شنو ايضا عندي يعني هذا الانفلاميشن متزامنه وياه مثلا سكريشن، كلها هذه تسوي لي زياده بالبيك اير واي بريشر. قلنا احنا لا يزيد البيك اير واي بريشر يعني معناها شنو زاد عندي؟ زاد عندي الاير واي ريزيستنت اللي هي هذه. فهسه لو نجي هنا نعتبر انه اكو عندي فد انسداد، يعني هذا هنا فد شيء ساد بدا يخلي لي تهويه توصل لللانج. شوف هنا عندي نسوي هنا ضغط، نسوي بايدنا ضغط، شوف هنا البيك ايش قد راح يصعد. اكو فد اوبستراكشن، بلش البيك يصعد، تشوف من هذا بلش يدق لي الار، وصل 30 بلش يدق لي الار، يابا ترى البيك برجر زاد وعندك الاير واي ريزيستنت زاد. فهنا هسه زياده البيك اير واي برجر ويا زياده الاير واي ريزيستنت. اذا هسه الريزيستنت لها علاقه ويا البيك برجر، الريزيستنت لها علاقه ويا البيك برجر، نخليها في بالنا، هذه نقطه واضحه. طبعا هذا الخاص بالبرجر. نجي هنا هسه نشوف هذا الويف الثاني اللي هو الفلو. هذا الفلو هنا هذا الرابد رايز تشوفونه، هذا الرابد رايز يعني الارتفاع السريع هو بداية الشهيق. هذا هنا الكونستانت فلو، ثبات الجريان، وهذا النيجاتيف، هذا النيجاتيف النازل اللي جوا هذا هو باعتبار شنو؟ باعتبار عندي راح يصير الاكسبيريشن. فبالفلو من احدد الانسبيريشن هذا كله هو انسبيريشن، والنازل هو الاكسبيريشن. اما هذا الويف الاخير فهو الويف الخاص بالفوليوم. راح نشوف احنا الويفات الخاصه بالبريشر والفلو شلون راح تفيدني بهواي امور. فهنا على هذا المود لو نطبق المريض اخذ نفس، احنا قلنا بس يتحسس نفسه راح شوف هسه راح نشوف. فهنا نسوي تحسس لنفس المريض كانما المريض اخذ نفس. شوف هنا تغيرت، صار عندي هذه البرتقاليه، هذا معناها اخذ نفس. فهنا المريض الجهاز شنو اللي سواه؟ الجهاز مباشره كمل نفس المريض. فلاحظ هنا، شوف هنا اخذ نفس المريض اخذ نفس، هنا المريض كله دا ياخذ نفس. أنا هنا دا أعتبر باللانج وأسوي له كأنما نفس. لاحظ هنا أخذ نفس المريض، هذا نفس ثاني، هذا نفس ثالث، هذا نادي نشوف شلون دا أخذ، هذا نفس آخر. هذا كله هنا الجهاز بس تحسس نفس المريض أعطاه هو كمل الدفعة مالته اللي هو التايدل فوليوم المتبقي. فهذا هو معناها اسيستد كنترول، يعني يساعده اذا المريض اخذ نفس، اذا المريض قطع فقط يدفع له كنترول دفعات اجباريه. هنا بس اريد اوضح لكم شغله، اذا صارت عندي المطاوعه ضعيفه، يعني مثلا هاي الرئه شوفها، انا شوف شو راح اسوي لها، راح اسوي لها كانما كولابس، كانما اسوي المطاوعه مالتها لو، يعني الرئه المطاطيه مالتها بدها تقدر تنفخ بالالفيول بالتايدل فوليوم اللي انا مخليه، مثلا مخلي تايدل فوليوم هنا 400، ما بدها تنفخ هذه بسبب الاستفنس، بسبب التصلب اللي صاير بالرئه والمطاطيه مالتها صايره لو ضعيفه. فشوف هنا البيك بريشر ايش قد راح يصعد، شوف شلون مباشره هذا السبب راح يصير عندي مباشره طارت روما، فما اقدر يعني يفيدني هذا المود بالمرضى اللي الكومبلاينس مالتهم ضعيفه. فهنا شوف رجعت هنا الكومبلاينس طبيعيه، حررنا الاستفنس ورجعت المطاطيه مالتها، فبالتالي هنا البيك بريشر عندي رجع. لهذا السبب هنا من قلنا بالمحاضره مال ARDS انه المرضى
اللي تكون الكومبلاينس مالتهم مطاوعتهم لو، ما اقدر استعمل وياهم الفوليوم كنترول فنتيليشن، وبالتالي الكومبلاينس نستنتج من عندها انه اعطتني انديكيشن على الفنتيليتر مانجمنت سيتنج، على اعدادات الفنتيليتر اللي اخليها. لو نجي ننتقل لهذا المود اللي هو الخاص بالبرجر، هنا راح اثبت الضغط واتلاعب بالحجم. صح ما راح احصل الحجم اللي اريده، ولكن هنا على الاقل انا محصل ضمان وامان لانه الالفيولاي ما يصير بيها باراتروما. فهنا شوف ثبتنا الضغط هسه شقد عندي هنا اللي هو انسبيراتوري بريشر. طبعا هو هذا الضغط اللي نفتح به الالفيولاي اللي تكون كولابس. احنا من قلنا راح نستعمل طريقه ريكروتمنت مانوفر. الريكروتمنت مانوفر اللي هو انه نسلط ضغطين يكونوا متزامنات وكابل، يكون يعني يأتن متناسقان، وكذلك يكون سوية هاتان الضغطان. فبالتالي هنا راح اسلط انسبيراتوري بريشر ضغط عالي حتى يسوي لي ريكروتد للالفيولاي، حتى يفتح لي الالفيولاي. نفس الوقت اسلط بيب حتى امنع الدي ريكروتمنت، حتى امنع عودة الكولابس للالفيولاي بعد ما فتحتها بالضغط العالي. ويا ضغط يا مود راح نستعمل هو هذا المود بريشر كنترول فنتيليشن ويا هذه الريكروتمنت مانوفر. فالريكروتمنت مانوفر مثل ما قلنا انه احنا نسلط ضغطين، ضغط عالي حتى يفتح لي الالفيولاي اللي تكون مغلقه ويكون هذا ويا الشهيق. اما بنهايه الزفير راح اسلط ضغط اقل، مثل ما قلنا الاوبننج بريشر يكون اعلى من الضغط الثاني اللي هو الكلوزنج بريشر. الضغط الثاني اللي هو راح يكون بيب، راح اسلط مثلا 5 بيب حتى يمنع لي الكولابس مره اخرى بعد ما فتحت الالفيولاي بالضغط العالي. هذه الطريقه هي يسمونها ريكروتمنت مانوفر. فهنا بهذه الطريقه ايضا ليش هذا المود اللي هو البريشر كنترول فنتيليشن امين للمرضى اللي الكومبلاينس مالتهم ضعيفه. فهنا لو اجي هذه الكومبلاينس واسوي لها استف، اجي اضغط هذه الكومبلاينس. هسه هنا الكومبلاينس المطاوعه له متى تاخذ الرئه وتطي، متى تاخذ الرئه المطاطيه مثل ما هسه بالوضع الطبيعي. هسه هنا المطاطيه عاليه، الكومبلاينس تكون هاي، فهنا المريض ياخذ نفس ويطي بصوره جيده لانه الكومبلاينس مالته والمطاوعه ومطاطيه الرئه ومرونتها جيده. فلو اجي هنا وكانه هذا المريض صاير عندي مشكله بالالاستيك بمطاطيه الرئه، فنعتبر انه هذه هي المطاطيه ضعيفه. فشوف هنا ما راح يتولد عكس ما تولد عندي بالمود السابق الفوليوم كنترول فنتيليشن ضغط بالبيك اير واي. فهنا ما راح يصير عندي بيك اير واي بريشر عالي اللي هو البيك انسبيراتوري بريشر. شوف بقى محافظ على 16، ليش؟ لانه انا مثبت الضغط وعندي تلاعب بالحجم. لكن هنا صح ما راح احصل على الحجم اللي اريده، ولكن هنا ايضا ضمان انه احصل على امان